السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا دائما بخير وعلى خير وفي أتم الصحة وأكمل العافية. ما تنسوش الخوت، الله يجزيكم بخير. لي لايك على أساس باش نبقاو دائما نمدكم بكل ما هو جديد ومستجد بخصوص هذه القضية ديال ملف عصابة حمزة منبيبي. المهم الخوت، كلكم عرفتوا على أن ابتسام بطمة تم اعتقالها اليوم وتم إيداعها السجن ديال الوداية، وتمت متابعتها في حالة اعتقال بناء على التعليمات ديال قاضي التحقيق. كلنا كنعرفوا على أن من بعد ما تم ترحيل عائشة عياش إلى المغرب والتحقيق معها من طرف قاضي التحقيق والتحقيق معها من طرف الفرقة الوطنية، تمت هناك واحد المواجهة فيما بينها وبين دنيا بطمة وكذلك الأخت ديالها ابتسام. دارت المحاضر بخصوص هذه التحقيقات، ولكن حتى شي واحد ما كان عارف اش كاين في داخل المحاضر، حتى واحد ما عارف. اللي خرج لكم شي خبر او قال شي حاجه فراه كيكذب عليكم. اللي خرج قال لكم واش كاين وما دار في المواجهه وشنو وقع وشنو هو التقرير ديال الفرقه الوطنيه اللي دار في المحاضر ديال التحقيق. اللي قال شي حاجه راه كيكذب عليكم بهذا المعنى، لان حتى شي واحد ما كان عارف شي حاجه نهائيا، لان هناك كانت واحد السريه ديال التحقيق اللي هي سريه تامه، حتى على أن محمد الديمي من خلال الندوات الصحفية ومن خلال الصحافة كان كيسولوا كيقولوا لي على أن شنو هو الانحرافات ديال عائشة عياش أو على الأختين، كيقول على أن راه ما عرف حتى شي حاجة، راه كاين هناك واحد السرية تامة ما معروفاش نهائيا، لأن الفرقة الوطنية دايرة خدمتها في هذا الأمر هذا، وبالتالي على أن ما يمكنش لنا نعرفوا لأن هناك سرية ديال التحقيق. المهم الخوت، بالنسبه من بعد ما نجزات المحاضر ديال الفرقه الوطنيه وتصيفطات عن قاضي التحقيق، ظهرت هناك عده مستجدات اللي هي خطيره جدا، كنسطر عليها بثلاث اسطر. مستجدات خطيره جدا ادت على وجه السرعه استدعاء ابتسام والتحقيق معها من طرف قاضي التحقيق، لأنه شاف معطيات أخرى بانت مؤخرا خصوصا حينما تم ترحيل عائشة عياش، والتحقيق معها أدلت بمعطيات اللي هي جد خطيرة بخصوص هذه البطموات، مما أدى إلى استدعائها ابتسام والتحقيق معها، وبالتالي على أنه تمت حيد عليها المتابعة ديال السراح في حالة اعتقال أو متابعتها في حالة سراح مؤقت، على أن تحييدات لها، ومن ثم مباشرة تمت متابعتها في حالة اعتقال وإيداعها السجن ديال الوداية. المستجد الآخر اللي كاين على أن حسب الأخبار اللي هي متداولة على أن ينتظروا على أن يوم المحاكمة ديال الباطمة فهناك كاين واحد النسبة مئوية اللي هي كبيرة على أنها سيتم متابعتها في حالة اعتقال. هذا هو كل المؤشرات وكل الاتجاهات تصب على أن باطمة ستلتحق أيضا بأختها ابتسام. ما يمكنش على أن المنطق والعقل يقول على أن ما يمكنش على أن الأخت ديال باطمة، ولا سيما على أنه نفس التخطيطات ونفس التوجهات ونفس العقلانية ونفس الكلام ونفس أمور بزاف دارت اللي تحطات في الحساب ديال حمزة منبيبي، اللي قام بأفعال إجرامية وشنيعة. ما يمكنش على أن ابتسام بوحدها غتمشي لسجن الوداية، وبالتالي على أن باطمة ما غتلتحقش بها، فهذا من سابع المستحيلات. ولهذا على أن هناك أخبار تقول على أن أثناء المحاكمة ديال
او التحقيق او المحاكمه ديال باطمه، فكاين هناك واحد النسبه مئويه كبيره على ان سيتم متابعه باطمه في حاله اعتقال، وغادي ترفع عليها القضيه ديال على انها غتبقى في سراح مؤقت. علاش؟ لان ظهرات عده مستجدات اللي هي خطيره وخطيره جدا تدينهم، وهنا نحيي القضاء المغربي على نزاهته، وأثبت للجميع على أن الزمن ديال المحسوبية أو كذا وكذا فقد ولى، فهذا زمن عهد جديد، عهد فيه الحق، عهد فيه النزاهة، عهد على أن أي شخص كيفما كان نوعه تورط في جريمة من الجرائم فلا بد من المحاسبة والمعاقبة. لان هذا الشيء اللي بغينا حنا في هذه البلاد، هذه الشيء اللي بغينا، على ان اي لوبي ديال الفساد او اي شخص كيف ما كان نوعه، كيف ما كانت المراكز ديالو، بغض النظر يكون عنده وسام او غير وسام، فكلنا تحت ظل القانون. على ان الحمد لله ونشكر القضاء المغربي على نزاهته، واثبت للجميع على انه غادي في الاتجاه الصحيح، وعلى ان كيف ما كتشوفوا على ان اطراف العصابه كلهم تم القبض عليهم والزج بهم داخل سجن الوداية، والتحقيقات فهي لا زالت جارية، على أعلى قدم وساق من أجل القبض أو الضرب بالحديد كل من ثبت تورطه أو بنسبة صغيرة على أنه متورط داخل هذا الحساب الأسود. وهنا نرد على النقافات اللي كانوا يخرجوا ويسبوا الشعب المغربي ويبينون كرامتهم ويقولون على ان باطمه والاخت ديالها غير بريئين، ما عندهمش حتى شي صله بهذا الملف هذا. كنقول لهم الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. كيفاش؟ على ان هاد الناس هادو يدافعون على الظلم ويدافعون على الباطل، بدل على انهم باش يوقفوا مع الشعب المغربي ويحاربوا لوبيات الفساد. كنشوفهم على انهم واقفين امام الظلم وامام الفساد. كيفاش حنا غنمشيو لقدام، وكيفاش على ان غنشوف واحد الاشراقه اللي هي جد جميله، على ان كنتمناو على ان يكون واحد المغرب اللي هو جديد يسود فيه الحق والقانون. هادشي اللي كنتمناو، ونكون ان شاء الله تعالى حنا فعزه الدوله وقوه الدوله يكمن في قضائها، على ان عزه الدوله وقوه الدوله تكمن في القضاء ديالها. ونحيي ايضا الفرقه الوطنيه على الحنكه ديالها وعلى الاحترافيه ديالها، على ان استطاعت على ان هذه الفرقه الوطنيه بان تطيح بالباطمويات وان تطيح بهذا الملف الفاسد. كيف ما قلنا لكم الخوت على ان ظهرات مؤخرا مستجدات اللي هي خطيره وخطيره جدا بخصوص هذه القضيه ديال ملف حمزه منببي، خصوصا بعد استقدام عائشه عياش الى المغرب والتحقيق معها من طرف الفرقه الوطنيه، اللي ادلت بمعطيات اللي هي خطيره جدا. وبالتالي على ان هذه المحاضر كيف ما قلنا لكم ما كاين حتى شي واحد عارف اش كاين في المحاضر ديال التحقيق، لان اللي قال شي حاجه راه كيكذب عليكم، لانه كانت هناك واحد السريه اللي هي جد تامه. فاذا بنا نفاجأ يوم امس البارح كنا سمعنا واحد كما نقولوا بالدارجه تشارج ديال الاخبار، سمعنا بان كاينه شي حاجه اللي غتكون اليوم شي جديد حول هذا الملف هذا، ولكن حنا ما كناش عارفين المعطيات باكملها. حتى اليوم ديال الصباح اخبار وردت لنا ومعطيات تقول، اخبار وردت تقول على ان ابتسام باطمه يحقق معها، وبالتالي على ان من بعد توصلنا على ان تم الترحيل ديالها الى سجن الودايه في حاله اعتقال او متابعتها في حاله اعتقال. وتاكدوا الخوت والمتتبعين ديالنا على ان في الايام القليله القادمه ان شاء الله تعالى على ان هناك غتكون واحد المفاجات اللي هي مدويه، وهادشي قلنا لكم وسبق للناس اللي متبعينا. كنقول لكم على ان انتظروا، على ان في باقي الايام غتكون هناك واحد المفاجات اللي هي مدويه بخصوص هذه القضيه ديال ملف حمزه منببي. وايضا يوم 23 ما تساوش يوم 23 مارس راه غتكون هناك ايضا واحد اليوم اللي هو ساخن، ويوم واحد اللي هو حافل بالاحداث، حول اللي غتكون هناك واحد المواجهه ناريه ما بين عائشه عياش وقلامور وايضا دنيا باطمه. هاد الثلاثي هادو غيكون هناك واحد المواجهه فيما بينهم، وغيكون هناك كما نقولوا حنا بالدارجه الطيح
اكثر من النيض، غيكون هناك الطيح اكثر من النيض، ولا سيما على ان راه عائشه عياش ولا كالامور ولا هاد الناس هادو ما يمكنش على انهم غادي يهزوا الدقه بوحدهم. كل واحد كيبغي يحيد عليك يقول على ان راه صاحب الحساب هو هذا، وعلى ان اللي عنده المود باز ديال الحساب راه هو هذا، لان كل واحد غيصو يبعد عليه التهمه، ولا سيما ان هذه القضيه هذه فهي كبيره وكبيره بزاف. المستجدات كما قلنا لك المستجدات اللي هي خطيره وخطيره جدا. ربما هناك شي امور باقي الايام ان شاء الله تعالى غادي نكتشفوها، واش تزادت شي حاجه اخرى في الملف ديال التهم اللي كانت منسوبه اليهم، زادت شي امور اخرى زادت على الملف. هادشي يعجل على ان باش تكون هناك واحد الاعتقال اللي هو على شكل استعجالي، وبالتالي على ان كنشوفوا ايضا باطمه ايضا سيتم التحقيق معها، وعلى ان ماشي غنتفاجئوا، هذا غيكون امر منتظر للجميع على ان باطمه ربما واحد النسبه مئويه اللي كبيره بزاف على انها ستحال ايضا على سجن الودايه. فاللهم لا شماتة، اللهم لا شماتة، فنحن لا نشمت في احد، والله العلي العظيم لا نشمت في اي احد. فالسجن ما كنتمناه حتى شي شخص، اي شخص كيف ما كان نوعه ما كنتمناوش ليه السجن ولا نتمناه المضره، ولكن فلذا الذنب كيستاهل العقوبه، إذا الذنب كيستاهل العقوبه، لان هاد الناس هادو صراحه فعتوا في الارض فسادا وطغاو بزاف، ولا سيما ما كنشوفوا حنا في الانستغرام وتلك الطرق والصور اللي يخرجوا بها يستفزون بها المغاربه كأن شيئا لم يكن. فالمغرب كله مقربل والدنيا كلها مرونه، ووصلتنا ايضا نحن تهديدات، ووصلتنا السبان والمعيور والسينيال ديال القناه، لانه ولينا على المحك، ولينا في واحد القضيه اللي ولينا واحد الحرب اللي هي ضروس، واحد الحرب واحد الشراسه اللي هي كبيره بزاف. وكيف ما كتشوفوا على ان حتى على ان يهددون بالاعتقال ويهددون على اننا سيسجل بنا داخل السجن، لا لشيء الا اننا وقفنا ضد هذا الفساد وصدحت حناجرنا من اجل محاسبه هذا الشبهمه ديال هذه العصابه ديال حمزه ومنبيبي، بعيدا عن السب وبعيدا عن القذف وبعيدا عن كل الامور التي تخل بالحوار. فنحن كنتكلموا في هذه القضيه هذه دائما تحت مبدا الاحترام، كنتكلموا على العصابه وكنتكلموا على الحساب، ما عندناش حنا حتى شي علاقه باي شخص. كنتكلموا على ان كنقولوا على ان كل من ثبت تورطه في هذا الحساب فلا بد على انه خصو يتحاسب. ما نرفدوش قضيه عند واحد ونحيدوها لواحد، كل شيء خصو يتحاسب. حنا ما بغيناش نشوفوا ظاهر او كالامور او عدنان الساكن او باقي المتهمين داخل سجن الودايه، بينما اخرون ينعمون بالحريه كيخرجوا لنا بالتصاور وقهقهات وضحك الى ما غير ذلك، بحال حتى شي حاجه ما كاينه، بغاو يغطوا الشمس بالغربال وبغاو يدوخونا. وشفنا اخبار واشاعات اللي هي كثيره كتنشر بمؤامره من بعض القنوات اللي تبين مؤخرا على ان اكبر الخونه، قنوات اكبر مخاونه، وحده كدير الحلقه كتطوخ في المتتبعين اللي عامره الحلقه ديالو كل عامره غير مقافات، وكتذاع لهم الاخبار اللي هي كاذبه واخبار اللي لا اساس لها من الصحه، ما عندها لا اساس لا راس. بينما اخر يتآمر من وراء الكواليس، احنا غنسيطروا على عصابه، احنا غناخذوا ليه الصور ديالو، احنا هذيك ما عندها شرف، ما عندها هذه ما عندها هذه. هادشي ده صراحه لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، لان الحمد لله كل شيء بان وكل شيء تعرف ليه الوجه ديالو الحقيقي من الصادق ومن الكاذب ومن الخائن ومن الانسان اللي بقى صادق او بقى واقف او بقى مستمر على المواقف ديالو. لان هذه الملف هذه القضيه فهي قضيه مواقف، بدينا واحد الامر بدينا فيه النهار الاول نشوف فيه حتى الابعد رمق مهما تكون النتائج. وهنا نحيي المتتبعين ديالنا وكنشكروهم صراحه اللي عطاونا واحد الدفعه اللي هي كبيره، كيقولوا على ان استمروا فنحن معكم، استمروا ونحن معكم. ونشكركم ايضا على كل اللايكات ديالكم اللي كديروها الفيديوهات ديالنا اللي كنعتبروها ايضا صراحه اللي هي اكبر دعم لنا اللي كتخلينا باش نبقاو دائما مستمرين في هذا الملف هذا. وايضا التعليقات ديالكم الجميله والجميله صراحه كنقراوها صراحه كنشكركم جزيل الشكر لانكم صراحه انتصرتم في هذه المعركه. فالفضل يعود كله لكم المتتبعين والمواطنين المغاربه اللي متبعين هذا الامر هذا، سواء عندي انا وسواء عند اي شخص داخل القناه، سواء صغيره او كبيره.
فكل الفضل يعود للشعب المغربي، لانه اثبت بجداره على ان الحمد لله وصلنا واحد الدرجه ديال الوعي اللي هي كبيره وكبيره بزاف، على اننا ولينا كنهضروا، ولينا كنعطيو الراي ديالنا، ولينا على اننا كمنصه ديال اليوتيوب عندنا التاثير ديالنا، وعندنا ايضا الكلام ديالنا، وعندنا ايضا الراي ديالنا. الحمد لله على ان استطعنا، على ان الحمد لله على ان المجهودات ديالنا رغم الضغوطات، على اننا الحمد لله نفوز بهذه المعركه. والحمد لله هذا الشيء هذا ما كيخليناش على اننا نوقفوا لحدود المعركه هذه، خاصنا نبقاو دائما مستمرين، لان هناك باقي واحد اللوبي ديال الفساد ديال مدينه مراكش. هذا اللوبي اللي عنده اكثر من 100 شقه، كلها كيستغل في الدعاره، وكلها كيبيع ويشري في البنات ديال المغرب وفي الاولاد ديال المغرب، عن الباحثين عن المتعه الجنسيه اللي كيجيو من دول الخليج ومن دول اخرى باش يستمتعوا بالبنات ديالنا ديال المغرب. خاصنا حنا نوقفوا وقفه رجل واحد من اجل محاربه هذا اللوبي اللي بارك كيسينالي في القنوات. ها القناه ديال بوعزه جدرمي، ها القناه ديال الاخ صالوحي، ها القناه ديال فلان فلان، كلهم داك كيسينالي القنوات ديالهم، اي فيديو كيتكلم عليه كيسينالي. حنا هادشي ما غيسكتناش، ودائما ان شاء الله تعالى كنبقاو شعارنا الله الوطن الملك. المهم الخوت ما تنساوش لي لايك لهذا الفيديو، وتهلاو لي في روسكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.